ثالثا الخدمه. صافي، هادشي اللي غادي تطلب منك، ما غاديش تطلب منك حتى درهم من جيبك، ما غاديش تحطو. للاسف الاخوان خرجوا علينا، فهمتي؟ التعليم كان ممكن يكون زوين وطلع لنا شي جيل نقي، ولا عندنا تما يحفظ وكرد، ما عمر قالوا لك يعلموك التعليم الذاتي indirectly. انت ولا انت اللي كتسمعني دابا، راه وصل الوقت باش دير حتى انت مشروع ديالك. بزاف الناس كيقولوا بلي الا بغيتي دير مشروع ديالك خاصك راس المال، ولكن انت اصلا ما عندكش هذا راس المال. داكشي علاش في هذا الفيديو غنعطيك ثلاثة الافكار، ثلاثة المشاريع بسيطة سهلة بلا راس المال، ويمكن لك تبدا في اي وقت. بلا ما نطولوا اكثر من هكا، ما تنساش like واشتراك في القناة وخليونا نبداو. هاد ثلاثة الافكار متنوعة، يعني كمل معايا الفيديو حتى الاخر وديك الساعة تقرر باش غتبدا. الفكرة الاولى التوصيل. كيفاش؟ بزاف ديال الشركات في المغرب دابا كيقلبوا على موزعين للمنتجات ديالهم، مثلا غلوفو، بزاف ديال الشركات الاخرين اللي كيبحثوا على موزعين للمنتجات ديالهم. كل ما كتحتاج تكون فايت 18 عام، يكون عندك موتور او لا حتى بيكالا او اي حاجة اللي غتوصل بها السلعة، هادشي على حساب المدينة اللي انت فيها. ما عندكش موتور، ما عندكش بيكالا او لا خدمة ديال التوصيل ما كتناسبكش، ماشي مشكل. غندوزو للمشروع او الفكرة الثانية، وهي تقديم خدمات عبر الانترنت. يخلعوكش هاد المصطلحات هادو حيت كلشي بسيط وسهل. كل ما غتحتاج هو التليفون ولا PC و connexion ولا ويفي. اكيد عندك تليفون وويفي، اذا بيهم ومنهم غتبقى تطلع فلوس. كيفاش؟ كل ما عليك هو تعلم شي مهارة من يوتيوب، مثلا التصميم او الصور المصغرة، يعني تقاد مينياتورات او تعلم المونتاج. راه كلشي فابور صاحبي في يوتيوب، اش كتسنى؟ راه كاين بزاف ديال ال youtubers الاجانب ولا السواعده راه كيحل قناة في يوتيوب وكيقلب شكون يمونتي ليه، شكون يقاد ليه ال miniature. كل ما عليك هو تعلم مزيان لشي مهارة، تبقى حتى انت تبيعها في مواقع العمل الحر مثل فايفر، خمسات، القائمة طويلة. الفكرة الثالثة واللي سهلة بزاف واي واحد يمكن يطبقها دابا دابا، واللي هي بيع المنتجات المستعملة. كيفاش؟ غير غدور عينيك في الدار غتبان لك شي لعيبة، شي كتاب، اي حاجة ما بقيتيش محتاجها. كل ما غدير هو غتضرب ليها شي تصاور احترافيين، تحطها مثلا في marketplace، واكيد الا حطيتي داكشي بثمن زوين غادي تجيب لك مبيعات بسرعة. وهذا الشيء راه مجرب وفايت الناس دايرينو. ولكن عندك تقرب لذاك التبصيل التوصلي في الماريو، راه ما غاديش تبات في الدار ديك الليلة. وهكا نكونوا سالينا الافكار. نتمنى الى عجبك المحتوى تشترك في القناة. فكما كتشوفوا هذا اول فيديو ليا في هذه القناة، وهذا مكان تهلا. Field trip. Yeah, stack it up and then I double it. No time for mumbling. Show 'em where trouble is. Been on my team, plotting my things, living my dreams. Yeah, it's obscene. Word around here been blessed. Everything I hear my best.